رسميا يوسف بلايلي ما راحش يلعب كاس العالم امريكا 2026. علاش؟ parce que ما لقيناش في القائمة الموسعه. تبع معايا تولتي نكتشفوها كاع مع بعض. ولا راك مقلق دير حفظ الفيديو وما تنساش دير abonner يلحقك جديد على المنتخب الجزائري، محتوى خالي من الموسيقى ومن الكلام السيء. كاين ربعة les joueurs موالف يكونوا في l'équipe nationale وما راحش يلعبوا كاس العالم 100 مليار في المية، ماشي غير 100%. عندك يوسف بلايلي اللي ظاهر على الصورة، عندك كذلك يوسف عطال. يوسف عطال عنده اصابة سماك شغل ما كاش كيفاش، اضافة الى ادم والناس اللي يحبوه كاع الناس. والرابع مفاجأة وعلى بالي راح يفرحكم ما راحش يحزنكم، واللي هو ادم زرقان. هذول الاربعة ما كانوش حاضرين في القائمة الموسعة. واش معناتها هذه؟ معناتها من المستحيلات السبع راح يكونوا حاضرين في كاس العالم، parce que القائمة النهائية تؤخذ من القائمة الموسعه. القائمة تاعنا فيها 55 joueur، راح نذكرهم بالاسم، تبعتوا معايا. عندك حاج موسى، زروقي، جيت جيمس، مهدي ليريس، نيغلي. نيغلي هذا الناس اللي ما تعرفوش يلعب في نادي ميلوال، يلعبوا في ال Championship. اليوم لعب contre بلومي وخسروا. اضافه الى بشير بلومي حطهم سبحان الله كيف كيف. جيطان، نيغلي يلعب مهاجم ايمن l'équipe باش تكونوا عارفين. عندك جيطان، عندك كذلك توبا، ايت نوري، بالغالي، حجام، دورفال، قندوسي ولا قندوسي نهضر بالعربية انايا، توغاي، ماندي، قويري، بوداوي، قبال، اضافه الى شرقي نزيد لهم ناير. هنا عندك الحارس لوكا زيدان، ماستيل، بلعزوق، نبيل بن طالب، حماد العبدلي، بن ناصر، بقرة، بن بوالي، شياخه، مازا، بن سبعيني، اضافه الى لامين عمورة، الشيبي، عوشيش، بوعناني، بن قارة، تيطراوي، اضافه الى قيطون. قيطون هذا مش اعتزل. ومن هنايا عندك ابراهيمي، بونجاح، بولبينه، بركان، محرز، عوار، بن رحمه، بن زيه، ياسين زاوي، ريان يسلي، زين الدين بلايد، اسامة بن بوط، اشرف عباده، عبد اللطيف رمضان، سعيدي رضوان، اضافه الى رضا حليميه. هذو هما ال 55 اللي خيرهم بيتكوفيتش احتمالية حضور كاس العالم ولا عندهم الامكانية في حضور كاس العالم، parce que مثال كان يدي 26 joueur من بعد مثال يتبليسالو joueur يقدر يستنجد باحد اللاعبين اللي راهم في القائمة الموسعه. ما كاش joueur خارج القائمة الموسعه. مثال زرقان، ما كاش كيف يستنجد بزرقان دوكا خلاص. علاش؟ parce que زرقان ما راهوش في القائمة الموسعه. شفتوا شحال مليحة؟ المفيد القائمة الموسعه انا نشوفها هذيك هي، يعني شغل ما نسى بالك حتى joueur. الا تفكرنا ك joueur راح نخرجوا لكم فيديو نقولوا هذا normalement يكون حاضر، وانت اللي راك تشوف الفيديو كتب لنا في ال commentaire كاش joueur normalement يستاهل يكون. à part ça الصح كاع في القائمة النهائية، والقائمه النهائية راح ندير لكم فيديو نخرجوا من هذه 55 joueur نخرجوا 26 نشوفهم انا شخصيا يستاهلوا يلعبوا في كاس العالم. وانت فاني خلينا رايك في التعليقات، ولا راح ندير لكم فيديو spécial تكتبوا لنا في les commentaires ونقرا كاع التعليقات تاع كل شخص وش من هي القائمة اللي راهو حاب يشوفها في كاس العالم. à part ça طلع الفيديو طلع، وما تنساش تبارطاجي الفيديو مع اصحابك خليهم يعرفوا القائمة الموسعه ماشي القائمة النهائية. من هذو قلنا راح يخرجوا 26 joueur ولا قل، هي اغلبية وعلى الارجح راح يدي 26. طلع الفيديو طلع، مربوحه ان شاء الله.